أنا سعيد بما قدمته، لأن أنا بديت أصير فنان لأن أعشق هاي المهنة، بس ما كنت أتوقع بسبب حبي واحترامي لمهنتي ولنفسي في يوم من الأيام أنه ما عندي فلوس علاج آخر. دير بالكم على الفنان العراقي، ودير بالكم على المثقف العراقي. هاي إذا بقى عندكم جزء من ضمير، أقصد المسؤولين العراقيين. شكرا. يا موت مو سهل فرقاهم، يا موت والله ما ننساهم، يا موت مو سهل فرقاهم، يا موت والله ما ننساهم، يا موت مو سهل فرقاهم، يا موت والله ما ننساهم، يا